يا عقيد، عدم المؤاخذة، عم يحكي لنا ابو دراع بالشعر. اخي سبق وقلت كلمة، 250 ورقة وقرش واحد انا ما بدفع، واذا موافق هي المصاري جاهزة. والله هيك قليل عقيد. السلام عليكم. وين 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 رايح؟ وين رايح يا ساطور؟ شبنا صلي على النبي، زيد النبي صلاة، شو يا زلمة؟ هذا بيع وشراء، يعني اخذ وعطاء وقلي لك بدها طولة بال لك يا ساطور. انا ما بحب الاخذ والعطاء بنوم. علي ما علي، تعطيها هون، اعطيها هون لشوف قدامي، ابو دراع، شبنا، يا بدك تاخذون يا بدك تاخذون، فشو بدك تاخذون؟ مسيك، عدهم اذا بتحب تعدهم. اخس اخس على اللي بعد من بعدها، شو ما في ثقة بين القبضايات؟ انت ما بينعد من بعدك قبضاي. بارك له، بارك له ابو دراع. ان شاء الله هي الرزق عقيد. الله يبارك فيك ابو دراع. لك خلينا نروح عند الكاتب بالعدل نكتب حجة البيع. اي شو عليه؟ تيسروا يا بي تيسروا، يلا تكي وبلحقكم. سلف ابو ساطور. قول الله.